السلام عليكم البنات. اليوم راح نديرو شوربة عدس سهلة بنينه، بنتها تهبل، جربوها قولوا لي البنات. هنايا عندي مقطعه بصل، زرونديه، بطاطا، حشاوش. ديروا يا البنات، قلوهم كاع مرة واحدة، ديروهم يتقلاو مع شوية زيت. ديروا الزيت، شوية ملح، راس حانوت، كيما تحبي التوابل، مش obligé كيما انا درت راس حانوت فقط. اذا حبيتي ديري عرق اصفر، قرفه، زنجبير، normal، حاجة تخصك واش تحبي. زيدها شوية في الصيفي مرحي. اذا كنت تحبي الحرارة ديري الحرارة normal، انا شوية بركة ونديرهم يتقلاو. انا درتهم على النار هادية يتقلاو في قرضهم. انا عندي هذه ال quantité تاع العدس راح نحوس نديرها. وهنا بعد ما تقلاو مليح نضيف لهم العدس اللي كنت راح نديرو. وهنا ضفت لهم الماء، درت تقريبا لتر كيما هكذا، كيف هذيك المقدار. دوكا نسكروا عليها. هذا النوعية تاع العدس ما تديش وقت ياسر وهي طيب، même pas ربع ساعة كما كحل عليها 20 دقيقة كاع بالكثير وفتحي عليها.